السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله في مطبخ ايمي راح نديرو طاجين الحلو على الطريقه التقليديه، يعني جوغ بالسمن والبصل وعين البقره والمشيمشه والزبيب والحلو بيان سور. هذه الطريقه تاع زمان زمان خلاص. هنا انايا عندي درت ملعقه تاع سمن ودرت فيها شويه لحم، يعني واش عندك تقدري تستعملي. كيلة سكر وكيلة فواكه مجففة وزوج عيدان قرفة ونجمة الأرض والكركم. وعندي هنايا الماء، نعبر الماء بالكيلة تاع الفواكه المجففة وهي نفس الكيلة تاع السكر. أول حاجة راح نديرها، راح نفور الفواكه المجففة نتاعي، نحطها في فوارة ونفورها في الكسكاس. انايا هنايا درت عين البقرة ودرت المشيمشة ودرت الزبيب، نخليهم يفوروا كي نعرفهم باللي فاروا جوغ لازم يتنفخوا. المشيمشة تتنفخ شوية، العين البقرة تتنفخ والزبيب ثاني يتنفخ. وجهة اخرى نروح نوجد انايا المرقة نتاعي نتاع طاجين الحلو، اللي هي عندي في طنجرة نروح نحط البصل نتاعي هذاك المسكرفج، نحطه مع الملعقة تاع السمن واللحم الحلو واللحم، ونضيف عليه قرصة ملح، ونضيف عليه السكر، يعني ملعقة برك السكر، ماشي كامل الكمية نتاع السكر باش ما يجيناش برك اللحم صامت. نديروا له ملعقة سكر ونحطوها على نار هادئة حتى شغل البصلة هذيك تذوب والسكر هذاك يدخل شوية في اللحم. ونبقاو شغل نحركو هكذاك على نار هادئة، ما لازمش تكون نار قوية باسكو السكر ثم باش ما يوليليش كراميل السكر هذاك. هنا بعد ما تقلاو البصل نتاعي مع اللحم، نضيف هذوك عيدان القرفة ونجمة الأرض والكركم. الكركم هنايا يعطيك واحد اللون رائع، يعني شغل لون ذهبي، ويعني الذوق تاعو ثاني كي يكون يهبل مع القرفة روعة. وثاني نجمة الأرض بيان سور، يعني هما الحوايج الأساسية في الطاجين الحلو هي القرفة ونجمة الأرض، هادو ما تقدريش تستغناي عليهم في الطاجين الحلو. وبعدها نضيف 2 كيلات نتاع الماء. هادوك 2 كيلات نتاع الماء هما نفس الكيلة اللي عبرت بها السكر واللي عبرت بها الفواكه المجففة، يعني باش يجيك الحلو نتاعك ما هو ثقيل ما هو خفيف، والفواكه قد مع لاصوص. هنا نفرغ 2 كيلات نتاع الماء هادوك، ونضيف عليهم ثاني كيلة تاع السكر، ونحركهم شوية ونخليهم يغليو حتى تفور لي الفواكه نتاعي. هنا بعد ما غلا هذاك لاصوص نتاعي باش نروح ندير، لازم نروح نصفيه هذيك المرقه، نصفيها نجيب قدرة واحدة اخرى نحي منها هذاك لي زيبيس نتاوعي اللي هي نجمة الارض والقرفة واللحم نتاعي هذاك، ونصفيها بالصفاية باش تتنحلي البصل هذاك، على خاطر الحلو حنا لازم يكون المرق نتاعو صافي ما فيه ولا حتى شوائب، يعني كيما هو كيما العسل. نروح نصفيه مليح ونرجع لكم.
هنا نبقاو نصفو في لاصوص نتاعنا. البصل هذيك لازم نحوها كامل باسكو البصل هي اللي تخلي لاصوص نتاعنا ماشي صافيه. دونك وهي ماشي راح تذوب كامل توتالمون، سي امبوسيبل. دونك لازم نصفيها مليح، ومن بعد نجيب معلقه نعاود نهرس هذيك البصل يروح لي كامل الدسم منها. والبصل حنا نديروها باسكو تعطي ذوق رائع في المرق. مستحيل المرقه بلا بصل الا صوص تاع البيتزا اللي تجي غير بالثوم، كاين اللي يدير لها البصل. مي البصل في الاكلات التقليديه لازم. بعدها نرجع لاصوص نتاعي في الطنجره ونرجعها على النار ونحط لها الفواكه نتاعها. هنا سمحوا لي نسيت باش نصور، حسبت لي بلي راني نصور وانا نحط في الفواكه. هنا هذا هو القوام اللي نوصل له، ونغلق عليه ونخليه يبرد لمدة نصف ساعة ونشوفوه في طبق التقديم. هذا هو الطاجين الحلو نتاعنا، ان شاء الله يعجبكم وتجربوه. باسكو هو هايل بزاف بزاف وناجح 100%، ومقاديره يعني مضبوطة جدا. قولكم صحة فطوركم، صحة رمضانكم، وكل عام وانتم بخير، وإلى الملتقى إن شاء الله.